السلام عليكم، معاكم منال عبد المنعم. النهارده ان شاء الله جايه لكم فيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. بس قبل ما ندخل على الفيديو حابه افكركم يا ريت ما تنسوش اللايك، وكمان ما تنسوش تشتركوا في قناتي على اليوتيوب وتفعلوا الجرس عشان كل جديد اعمله يوصلكم، وكمان تعملوا شير لكل فيديو بنزله. بحبكم في الله، اجمل واحلى متابعين. يلا نبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، وكمان نصلي على الرسول عشان ربنا يبارك لنا في كل حاجه بنعملها. يلا نبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده بقى الروتين بتاعي عايزه اقول لكم كده من اول ما فتحت عينيا هبتدي بقى اعمل الحاجات اللي انتوا هتشوفوها دي. طبعا اول حاجه عملتها سميت الله كده وصليت على الرسول، وطبعا صليت وقلت الاذكار بتاعتي الحمد لله. وجبت بقى العلبه اللي فيها الفول وفيها البليه. انا عندي فول في الفريزر لكن ما بحبوش يخلص، يعني ده نص كيلو عندي موجود في التلاجة، فقلت اعمله عشان ما اشتريش خالص فول من بره. عايزه اقول لكم بصراحه لما بتعملي الفول او اي حاجه في البيت بتديكي كميه حلوه، وكمان بتبقى نظيفه عن اي حاجه بتجيبيها من بره. المهم كان عندي نص كيلو فول زي ما انتم شايفين كنت منقياه. هبتدي اغسله، انا ما بنقعوش يعني يا دوبك بشطفه كده وبسيبه بس على ما اخلص اللي هتشوفوه معايا، وبعد كده ببتدي ارفعه على النار. لو حابه تنقعي الفول مفيش اي مشكله. لو نقعتِ الفول مش هياخد سِوَى يعني زي ما مش هتنقعيه. أنا بصراحة هاحطه بقى وأدخل أنضّف غرفة النوم وشقتي، على ما أخلّص كل اللي هتشوفوه معايا هيكون استوى بقى زي الفل. هنا باقول لكم البولات دي أنا كنت شارياها من قبل رمضان بصراحة، وكنت حاطاها في درج التربو وكنت ناسياها خالص، فافتكرتها كده قُلت بقى أطلّع هاشطفها عشان عايزة أعمل فيها حاجة حلوة زي ما هتشوفوا دلوقتي. أي حاجة باجيبها بتبقى في الكرتونة، ولكن برضه لازم أشطفها عشان لو فيها تراب فيها أي حاجة تكون نضيفة وزي الفل. عايزة أقول لكم بولات شكلها حلو أوي، أوي. في مكان يعني جنب المسجد اللي باصلّي فيه، في حاجات حلوة أوي، أوي وسعرها كويس، فكنت جايبة البولات دي منه كانت ب30 جنيه، يعني الجودة بتاعة الإزاز حلوة أوي على فكرة. المهم طبعًا بقى رفعت الفول على النار، هاحط عليه عدس، هاحط عليه فول، هاحط عليه ليمونة، معلقة صغيرة من الكركم، ومعلقة صغيرة من البابريكا، وباقلّبهم كويس زي ما أنتم شايفين كده، وبابتدي أحط عليهم مَيّة مغلية. وطبعًا المرّة دي أنا هاعملهم في الحلة، ليه؟ لأن بصراحة باحس إن النُص كيلو كتير على الفوّالة، فبتفضل بقى توقّع مَيّة كده على البوتاجاز وتبهدل لي الدنيا، فقُلت خلاص أنا هاعمله في الحلة. عايزة أقول لكم أحسن ما عملته في الفوّالة كمان. طبعًا بقى حطيت مَيّة مغلية، وأول ما بيغلي باهدّي النار خالص وباسيبه بقى يستوي براحته، يقعد ساعة، 2، 3 براحته خالص لحد ما يبقى طبعًا عامل زي الزبدة كده، وباسيبه يهدى عشان هابتدي طبعًا أحطه في علب زي ما هتشوفوا دلوقتي. طبعًا بقى نضّفت شقتي كلّها ودخلت كمان على غرفة النوم، قُلت أنضّفها وأغيّر الملاية، وكمان كنت يعني شايلة المفارش اللي كنت حاطاها على التسريحة والكومودينو برضه كنت غاسلاهم، فهاجيبهم دلوقتي بقى أفردهم. أول حاجة طبعًا باعملها، أنتم أكيد طبعًا يعني حفظتوا طريقة تنضيفي، بافتح طبعًا البلكونة الأول وأنضّفها، أنا في إيدي حتّة باشيل بيها التراب كلّه، وبعد كده بقى بابتدي ألمّع بعد ما باكنس. عايزة أقول لكم بقى مش معنى إن إحنا في رمضان نقوم متأخرين وطبعًا نهمل بقى في تنضيف شقتنا أو مطبخنا. لأ، اليوم رمضان بيبقى زيه زي أي يوم عادي. أنا بصراحة اتعودت إن أنا أقوم بدري، مش بدري أوي ولا حاجة، لإن طبعًا الولاد ما عادوش بيروحوا المدرسة زي الأول، ولكن برضه باقوم أشوف مصلحة شقتي، وكمان أبتدي بقى أشوف يعني هاعمل فطار إيه، لإن رمضان لازم يعني نبقى مرتبين هنعمل فطار إيه. يعني لو يوم عادي ممكن نفوّته بأي حاجة موجودة عندنا، ولكن رمضان لازم طبعًا نكون مجهزين أو عارفين يعني هنعمل فطار إيه. فيومي يعني في رمضان زيه زي أي يوم، وبيبقى الحمد لله لمّا باقوم بدري بيبقى اليوم بتاعي كله بركة، وباخلّص كل اللي ورايا الحمد لله. الروتين بتاعي ده عايزة أقول لكم من أول كده ما فتحت عينيا الحمد لله صليت وقُلت الأذكار بتاعتي، وبعد كده طبعًا عملت الفول زي ما شفتوا، وبعد كده بقى دخلت على الشقة نضفتها وخليتها زي الفل، وكمان برضه هاروح أصلي التراويح، وبعد كده هارجع أعمل السحور. يعني اليوم بتاعي كله زي ما أنتم شايفين كده، ولكن الفطار اللي ما صورتوش لإن في اليوم ده كنت عاملة بانيه، والبانيه طبعًا عملته معاكم كتير، وكنت عاملة شوية مكرونة وكمان شوية خضار كده قطعتهم، وعملت كمان عصير. المهم طبعًا إن كل حاجة كده في الغرفة بامسحها وبانضفها بالبخاخ اللي في إيدي. عايزة أقول لكم البخاخ ده حلو أوي، أوي. طبعًا بقى بيوفّر إن أنا أشتري ملمع مثلًا للإزاز، ملمع للخشب. طب البخاخ ده فيه إيه؟ البخاخ ده فيه مَيّة، يعني نُص مَيّة، وحاطة عليه معلقة كده من كلوريكس الألوان أو أي مسحوق جل أنتِ بتحبيه، وبابتدي أنا مش باحط مَيّة على الخشب، أنا يا دوبك بس بَخّة بسيطة كده، وبابتدي أنشِّف بالفوطة، بتلمّع لي بقى الإزاز، بتلمّع لي الخشب، بتخلّي بصراحة الغرفة بتبرق، وأي حاجة بتخلّيها نضيفة وزي الفل. المهم طبعًا أنا في رمضان بصراحة مش دايمًا باخرّج الفرش بتاعي في البلكونة، ليه؟
لان طبعا لما بخلص شقتي ببتدي بقى ادخل على المطبخ عشان اشوف انا هعمل ايه. عايزه بقى اخلص اللي ورايا، اشوف بقى اجهز الفطار والحق وقت كده واخلص كل اللي ورايا. فببتدي طبعا لما بكون بنضف كده ببتدي احط البطانيه على السور المخدات، وبعد كده ببتدي ادخلهم على طول، بيكونوا اتهووا وبقت ريحتهم حلوه جدا جدا. طبعا بقى جبت الكوشن ده حطيته كده كتغيير ويدي كمان شكل حلو لغرفه النوم، لان بصراحه انا مش جايبه اي حاجه تخص رمضان للغرفه، عشان طبعا يعني احنا كلنا عارفين ان الاسعار غاليه جدا جدا. فطبعا حطيت الحاجه اللي موجوده عندي، وكمان البرواز اللي هو مكتوب عليه رمضان كريم حلو قوي ده كان موجود عندي. حسيت برضو ان الغرفه بقى شكلها حلو، ونضفتها وخليتها زي الفل، وكمان عطرتها، وبعد كده برضو نضفت شقتي كلها. ودخلت بقى كان عندي شويه غسيل. انا بصراحه يعني في رمضان بقى اكتر وقت ما بكومش فيه الغسيل. ليه؟ لان طبعا بنبقى صايمين، فما ببقاش عايزه بصراحه اتعب. فالهدوم اللي انا بغسلها على الغساله العاديه اول باول، يعني يمكن انتوا شايفين مش كتيره ولا حاجه، المهم ان انا غسلت الغسيل الحمد لله وخلصته، وكمان نشرته. طبعا عشان انا في اليوم ده كنت عامله بانيه، طبعا البانيه سهل والمكرونه، فقلت هغسل شويه الغسيل. لما بكون بقى مثلا عامله محشي او حاسه ان انا هقف في المطبخ كتير، طبعا بقى يعني ما بغسلش في اليوم ده. المهم بقى عايزه اعمل حاجه حلوه كده، وكمان بقى افرح البولات الحلوه اللي انا جايباها. فقلت بقى كان عندي نص واحده من القمر الدين زي ما انتم شايفين، عندي كوبايتين من الميه المغليه، وابتديت طبعا انزل بقمر الدين، وهفضل اقلب فيها لحد ما تدوب خالص. طبعا الميه السخنه هتخليها تدوب بسرعه. وعندي ربع كوبايه من الميه او من الحليب على حسب ما انت عايزه. حطيت معلقتين صغيرين من النشا، وطبعا نزلت بالسكر اللي انا عايزاه. المهم ما تنزليش بالنشا غير لما قمر الدين يدوب خالص، وبعد كده انزلي بالنشا. شايفين بقى السمك بتاعه، كمان لما تبرد هتتقل عن كده. حطيت كمان كيس من الفانيليا بيديها ريحه حلوه قوي، لو مش حابه تحطيه براحتك خالص. انا هعمل طبقتين من الحلو ده. عايزه اقول لكم الحلو ده سهل وسريع، ما بياخدش اي وقت، وكمان مش مكلف، وهنقول عليه اقتصادي، لان طبعا قمر الدين اكيد موجود في كل بيوتنا. والطبقه التانيه هعملها بايه؟ بالجيلي. عايزه اقول لكم طعمه حلو قوي قوي، بس لازم بقى اسيب المهلبيه بتاعتي تبرد خالص، وبعد كده هعمل بقى طبقه الجيلي. في الوقت ده بقى كان الفول استوى، وكنت سايباه كده على الرخامه بقى يهدى، عشان طبعا احطه في العلب بتاعته او في الاكياس. شايفين بقى لونه ومستوي كده زبده. عايزه اقول لكم حلو قوي واحلى بكتير من اللي بنجيبه من بره. العلب دي بقى كانت موجودة عندي، هحط فيها. العلبة دي أنا بطلعها من الفريزر، يعني بستعملها على يومين، يعني الكمية اللي فيها دي بتكفينا يومين. بطلعها كده أسيبها بقى في التلاجة، واخد منها الكمية اللي أنا عايزاها، وتاني يوم أكمل بقية العلبة. المهم طبعا الحمد لله اللهم لك الحمد، انا عندي الفول وعندي البليله موجودين في الفريزر، وعشان احسن بكتير ما اجيب من بره. انا عايزه اقول لكم كيس قد كده بنجيبه من بره ب5 جنيه، والفول بصراحه ما بيبقاش له اي طعم. فلما نعمل حاجه في البيت ما بتاخدش مننا وقت، وبيبقى طعمها حلو على فكرة كمان، يعني بتبقى احلى بكتير من اللي بره. المهم بقى يعني هقفل العلب بتاعتي، وهخلي علبة هي دي اللي يعني في اليوم ده خدت نصها، والنص التاني طبعا هناكله يعني تاني يوم. المهم طبعا هحط بقى العلب بتاعتي في الفريزر، وامسحها كده وانضفها واحطها في الفريزر. وبعد كده طبعا هبتدي اعمل بقى طبقه الجيلي. انا لازم المهلبيه اللي انا عاملاها تكون هديت خالص، عشان لما اجي احط عليها طبقه الجيلي زي ما هتشوفوا دلوقتي تديني كده طبقه تانية، ويبقى شكلها حلو قوي قوي. طبعا بقى جيبي النكهه اللي انت عايزاها براحتك. انا بصراحه بحب يعني الكريز والفراوله، فاللي كان موجود عندي كريز، فقلت اعمله. طبعا كوبايه ميه مغليه على كوبايه ميه بارده، وبقلبهم كويس، ما بحطش عليه سكر، بكتفي بالسكر اللي في الجيلي. وهسيب برضو الجيلي يهدى شويه، انا مش عايزه انزل بيه على الطبقه اللي انا عملتها المهلبيه وهو سخن. بقول لكم هنا هستنى شويه لحد ما يهدى خالص، وبعد كده بقى هحط طبقه الجيلي. وبعد كده بقى فصلت الفيديو وجهزت الفطار وفطرنا الحمد لله، وشطبت المطبخ وشقتي زي الفل الحمد لله. هبتدي بقى اروح فين؟ اصلي التراويح. ربنا يتقبل مني ومنكم اللهم امين يا رب العالمين. هحط بقى طبقة الجيلي، وابتدي ادخل بقى البولات دي على التلاجة. انا الحلو ده عاملاه يعني الولاد يحلوا بيه كده بعد السحور، طعمه بيبقى حلو جدا جدا. طبعا فصلت بقى الفيديو وهجهز الفطار وانضف مطبخي واظبط الدنيا، وبعد كده هبتدي اخرج بقى عشان اصلي التراويح. وطبعا هحود على بتاع الخضار عشان اجيب خضار. دلوقتي بقى خلصت كل اللي ورايا وفطرنا وشطبت المطبخ كمان الحمد لله، وشقتي زي الفل. هبتدي بقى اخرج عشان طبعا اصلي صلاه التراويح. انا صليت بقى المغرب في البيت بتاعي يعني، وهخرج بقى اصلي صلاه التراويح في المسجد. وطبعا بعد ما بخلص صلاه التراويح ببتدي اروح عند بتاع الخضار، لانه هو جنب المسجد. فربنا يتقبل مني ومنكم اللهم امين يا رب العالمين. كل سنه وانتم طيبين، اجمل واحلى متابعين. كملي معايا الفيديو ان شاء الله يعجبك، ما تنسوش تحطوا اللايك. يلا بقى نسمي الله كده ونبتدي نخرج عشان نروح نصلي التراويح.
هنا طبعا بقى كنت خرجت عشان اروح اصلي. انا بصراحه بحب اروح اصلي التراويح. ربنا يا رب يعيننا ويقوينا ويتقبل مننا، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا المسجد ده جنب شقتي، بحب اروح اصلي فيه لانه بيبقى جنبي مش بعيد ولا حاجه، وبتاع الخضار جنبيه، فبخرج بقى من صلاه التراويح على طول اجيب الخضار اللي انا عايزاه. في رمضان بقى انا بجيب خضار يوم بيومه او بالكتير يكفيني يومين. البولات دي عايزه اقول لكم، بقول لكم ب5 جنيه، جايباها برضو من عند المكان اللي انا جايبه منه البولات اللي انا عملت فيها التحليه. البوله ب5 جنيه، ان شاء الله لما اروح تاني هجيب كمان اتنين. المكان ده برضو جنب بتاع الخضار، عايزه اقول لكم عنده حاجات حلوه قوي قوي وكمان اسعاره حلو. المهم بقى الخضار اللي انا جايباه هنقيه. طبعا لما انقيه كده واحطه بقى في التلاجة نضيف اكيد هيريحني، لان انتوا شايفين ايه اللي نازل منه، فلازم انضفه واخليه زي الفل. كمان هقول لكم بقى على طريقه حلوه قوي قوي تحطي الخضار يعني في التلاجة يقعد اكتر من اسبوع بنفس اللون اللي انتوا شايفينه. طبعا بشيل منه اي حاجه زي ما انتوا شايفين، وبعد كده بغسله كويس لحد طبعا ما تبقى ميته نظيفه وزي الفل، وابتدي اقطعه. وبعد كده بحطه في مصفى وبحط تحتيه صينيه او طبق، وابتدي ادخله على التلاجة. عايزه اقول لكم بيقعد اسبوع واكتر بنفس اللون اللي انتوا شايفينه ده. جربوه، انا متاكده ان هو ان شاء الله هيعجبكم. طبعا بعد ما نضفت الخضار بتاعي لازم بقى اعقم الرخامه بتاعتي والحوض. انا طبعا مطبخي كنت سايباه نضيف وزي الفل قبل طبعا ما اروح اصلي، ولكن لما نضفت الخضار طبعا زي ما انتم شايفين الرخامه اتبهدلت، لكن طبعا بقيه المطبخ نضيف والبوتاجاز نضيف وزي الفل. انا عايزه انضف المطبخ عشان لما اعمل سحور يكون طبعا مطبخي نضيف. المطبخ لما بيكون نضيف بتحسي انك نفسك مفتوحه انك تعملي اي حاجه في المطبخ. المهم طبعا كان عندي كلوريكس جل، اي بقى مسحوق عندك، او اي معلقه من الخل، او صابون المواعين، يعني بينظف وبيعقم وبيبقى الدنيا زي الفل الحمد لله. نشفت بقى الرخامه زي ما انتم شايفين وغسلت الخضار بتاعي. انا ما بحبش اغسل الخضار، ولكن طبعا الخضار ده كميته قليله يعني مش هيلحق يبوظ. انا يعني بجيب الخضار بتاعي زي ما قلت لكم بيكفي يوم او يومين، فعشان كده انا غسلته وسيبته طبعا ينشف خالص من الميه، وبحط مناديل زي ما انتم شايفين في المنظم. المهم ان الخضار بتاعك لو غسلتيه، لان في ناس كتير بتحب تغسل الخضار قبل ما تحطه التلاجة، سيبيه يصفي خالص من الميه، وبعد كده طبعا ابتدي حطي مناديل زي ما انت شايفه كده وحطيه في التلاجة. انا عايزه اقول لكم اساسا الخضار سبته بقى على الرخامه اللي ورايا كده يعني يصفي وينشف خالص من اي ميه، وبعد كده طبعا قبل ما انام دخلته على التلاجة. كمان غسلت الكابوتشا برده وهسيبها تصفي خالص، نقلتها على صينيه تانية عشان الصينيه كان عليها ميه. وكمان البصل الاخضر طبعا غسلته ونضفته. المهم انك ما تشيليش الحته اللي بتبقى فوق عشان ما يعملش اي روايح. وبعد كده بلفه بستريتش وبحطه في التلاجة، ما بيعملش ليا اي روايح ولا اي حاجه. طبعا الخضار لما بطلعه برده من التلاجة بغسله، بس بتبقى شطفه سريعه. هنا بوريكم برده ان انا نضفت كل حاجه، يعني الدنيا زي الفل. وقعدت بقى ارتحت شويه، وبعد كده طبعا هبتدي اقوم اعمل السحور. طبعا السحور بقى يعني اللي معظم البيوت كلها بتعمله. هعمل طبعا طبق خضار حلو من اللي انا جايباه، وكمان هعمل فول من اللي انا كنت عاملاه، وكنت سلقه بيض بحب اعمله بسمنه بلدي بيبقى طعمه حلو قوي مع ملح وفلفل. وكمان هقلي بطاطس، وكان كمان عندي جبنه قريش، وكمان قطعت كابوتش. عايزه اقول لكم طبق الخضار اللي انتم شايفينه ده اهم من السحور نفسه، لان الخضار طبعا بيبقى فيه ميه كتير، فمهم جدا انك تعملي اي خضار موجود عندك قطعيه وحطيه على السحور. طبعا ده كان السحور بتاعنا، ربنا يديمها علينا نعمه، اللهم امين يا رب العالمين. هنا بقول لكم ان في جبنه قريش كمان، والكابوتشا برضو قطعتها زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده طبعا هنبتدي نسحر، وهجيب لهم بقى الحلو يحلوا بيه اللي انا كنت عاملاه. عايزه اقول لكم كان طعمه حلو قوي قوي، بالف هنا طبعا للي كل منه. هنا بقى خلاص اتسحرنا وشطبت المطبخ، وكمان خليت الدنيا زي الفل الحمد لله زي ما هتشوفوا دلوقتي. طبعا بقى هنا بقول لكم لو حابين تاكلوه كده براحتكم، حابين بقى تحطوا مكسرات، طبعا ولادي مش بيحبوا المكسرات. طب بتعملي البولتين دول لمين؟ بصراحه بوله ليا وبوله لزوجي، لان احنا بنحب عليه مكسرات زي ما انتم شايفين كده. العلبه دي كنت عاملاها معاكم قبل رمضان، شايفين بقى بتنفع في اي حاجه، مش لسه هقطع او لسه يعني هجرش المكسرات، لا هي موجوده عندي في الفريزر، بطلع على طول واحط بقى على اي حاجه. شايفين طبقتين حلوين جدا جدا، ينفع تعملي 3 لو حابه تعملي طبقه كمان من المهلبيه، ولكن انا استكفيت يعني بالطبقتين حلوين قوي قوي. هنا بقول لكم بقى ان انا شطبت المطبخ، هطفي بقى النور، وبكده هيكون اليوم بتاعي خلص. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك، وما تنسوش كمان تشتركوا في قناتي على اليوتيوب وتفعلوا الجرس عشان كل جديد اعمله يوصلكم، وكمان تعملي شير لكل فيديو بنزله. بحبكم في الله، اجمل واحلى متابعين، ربنا يديمكم في حياتي. نعم، كنت معاكم منال عبد المنعم، سلام عليكم.